Hey guys، أحلى ترويقة كشك مغلي على الطريقة اللبنانية. أول شي بدي أقطع راسين بطاطا صغار، بدي أفرمهم فرمات صغار مثل ما عم تشوفوا بهيدا الشكل، وبدي دق نص راس ثوم. هلا في عالم بتحط لها نتفة بصل، أنا هون ما كان عندي بصل ما حطيت بصل، بس هي بالثوم كمان كتير طيبة. فإذا حطيت ملعقتين زيت، حطيتهم على النار، زدت الثوم وعم بقليهم كمان. زيد اللحمة عليهم، عندي هون اللحمة متلجة فبدها وقت لتستوي، تقريبا وقية ونص لحمة على الخشنة، وبس تستوي رح زيد البطاطا عليهم. رح اقليهم شوي ليستووا شوي وبرجع بزيد المي. تقريبا هون زدت شي لتر مي. بيرجع بدي تقريبا شي كاسة كشك بزيد عليهم، وهون بضل حرك فيهم لحتى يغلوا. هون عندي بلشوا يغلوا، طفي تحتهم وخلصت، وبزيد عليهم شوية نعناع. شوفولي ملا منظر، صحتين.